فردوهم. 14 ديسمبر 2018، نهج عسلة حسين. اللي عنده معلومة يقولنا هاد la bâtisse هادي واش. الباب هو مسيم. اللي عنده معلومة يقولنا هاد البنيان هذا واش هو. Voilà, en face لتحت كاين l'ancien Globe. هذا نزل المغرب. الطلعة هذه à gauche هي نهج طيب زعتر ex-rue Noël Martin. Voilà, تدير la place générale. لهنا ديال اللي كانوا يسميوها la place d'Aumale. وحاليا ساحة تريفني أوغوست. Voilà دركا رانا في la rue de France. هذا اللي en face راهو ال Globe، l'ex Globe. Constantine Maville, page sur Facebook.